من نهار شفتها وعيني ما شافت غيرها. العنبه زينة البنات في هاد المدينة. اليوم غنزعم ونمشي نصارحها بحبي. هادشي اللي في قلبي ما بقيتش قادر نخبيه. يا ربي غير تفهمني. قلبي كيضرب بحال شي طبل. سمحي لي يا لاله، واش ممكن ناخذ من وقتك دقيقة؟ انت كتهضر معايا انا؟ واش من نيتك؟ ريحتك كتبكي الحجر وجاي لعندي. بزاف عليك هاد الزين. حسيت بالدنيا كدور بيا. كلامها كان قصح من هاد الريحة اللي كيعايروني بها. علاش يا ربي هاد الريحة اللي فيا ماشي بيدي؟ هادشي اللي عطاني الله ولا هو عيبي؟ صافي يا ما بقيتش غنبكي، ها نولي نبكي. غنعطي وقتي لراسي ولخدمتي، والايام بيناتنا لالة العنبه. النسخة الجديدة جاية، وتسنقي تشوفي البصله من ليلي حجرتي قدام بنادم كفاش هتولي. دازت ايام وشهور، وليت خدام وتنتريني ليل ونهار غير باش نجمع الفلوس ونبدل هاد الحالة. كل درهم كنجمعو كيقربني من الحلم ديالي. ما بغيت حتى واحد يطيح مني عاوتاني. علاش ديما كيضحكوا عليا؟ واش ذنبي انني تزاديت هكا مزغبه وكلشي كيضحك عليا؟ ما تخليش كلامهم يهرسك، راه اللي كيعاير فيك كيعاير في الخالق. انت هو البصله اللي كلشي كيهضر عليه، حتى انت عايروك بسبب ريحتك. عايروني ودمروا لي قلبي. ايوا. ولكن دابا عرفت باللي المظاهر خداعة. شوفوا على couple. البصله الخانزه مع الخوخه المزغبه. واش بغيتي تولي منبود بحالو؟ العنبه. باركه من التكبر. هاد البصله اللي كتضحكي عليه عنده قلب احسن منك بمليون مرة. الفلوس واجدين هاي والقلب واجد. غدا غيتبدل كلشي وغادي نرجع نوريكم شكون هو البصله. هاد اللحظة تسنيتها عمر كامل. ما بقيتش باغي نكون البصله اللي كتبكي الناس، باغي نكون البصله اللي كيبغيها كلشي. اليوم تبدل كلشي. ها الشقة وتمارا جابت نتيجتها، والريحه ولات ريحه النجاح والفلوس. وليتي كتهبل. شكرا حيت عاونتيني نخرج حتى انا احسن نسخه مني. حنا اللي حاسين ببعضياتنا كيهوا، والخير ديما كيرجع. رجعت لنفس البلاصة اللي تهرس فيها قلبي. ويلي، واش هذا هو البصله اللي جريت عليه؟ ما كنتش كنتخيل غيولي هكا. خاصني نرجعو ليا. بصله توحشتك، سمح لي على داك النهار، كنت غير مريضه شوية. نرجعو كيف كنا. شتي يا لاله العنبه، نهار كنت بصله رخيصة ضحكتي عليا، ودابا ملي وليت ذهب بزاف عليك تشميني. طيري بحالك من حدايا. النجاح هو احسن انتقام. ودابا السكات، الخدمة هي اللي كتهضر. دابا ولينا كنهضروا غير بالصحاح. الامبراطورية ديالنا كبرات الخوخه وما بقى اللي وقفنا. هاد البصله وقيلا نسى راسو. ناه جا الوقت اللي يذوق فيه الحرورية ديالي ويتحرق مزيان. عندي دي السوارت باش نرجعوه لل zéro. غادي نفضحو قدام العالم ونبين لهم اصلو الخانز. بغاو يلعبوا بيا، كيحساب ليهم الماضي ديالي كيحشمني، ما عارفينش باللي هو اللي ردني سبع. شوفوا هاد البصله في فالتا اصلو شنو كان. واحد خانز مقموع ومقهور كيبكي في الزناقي. الماضي ديالي هو الساس. انا خدمت بعرقي وشقايه، ماشي بحال الحرور اللي كيعيش غير على حريق الناس، اللي كيحفر حفره الخفا كيطيح فيها. الرجولة والخدمة هما الساس. اللي بغى يوصل يضرب تماره ويخلي هضره الناس موراه. شكون هذا عاوتاني؟ وشكون صيفط هاد الرسالة؟ وقيل اللعبة يلاه غتزيان. وانتوما واش مستعدين للجزء الخامس؟ هادشي ما يمكنش. الملك اناناس كيعرف الوليد، وكل شي هاد السنين كان مخبي عليا الحقيقة. جيت يا ولد البصله الكبير. باباك كان هو مالك هاد السوق، والغدر هو اللي طيحو. واش واجد ترجع حقه؟ اي لا خدا هاد العرش غينساني. السلطة غتغيرو اكثر من الفلوس. بالمفتاح غتولي انت الامر والناهي، ولكن الشرط هو تقطع علاقتك بالماضي وبالناس العاديين. والعز والعرش ولا الحب والنية. الوالد ضاع حيت تاق في الناس. واش نكون بحالو ولا نكون قاصح؟ خلي الملك يطمعوا بالكرسي، وحنا غنوجدوا ليه الحفرة اللي ما غيخرجش منها. غدا غتسالي حكاية البصله الخانز. بسلامه السي الملك. انا كنت كنبغي البصله اللي كافح معايا، ماشي هاد الذهب اللي معمي بالغل. كلشي تحت السيطرة. البصل الذهبي متهم بالخيانة العظمى لسوق الفواكه. لعبة كبيرة هادي. المالك والحرور يد وحدة، وانتوما تيقوا في المالك ولا في الحبيب؟ الجزء السادس غيحرق كل شيء. طحت في الفخ بحال الدري الصغير. الطمع عمالي البصيرة، وسمحت في اليد اللي كانت هازاني وفي خوختي المزغب. ما تبكيش الدري. الملك اناناس هو اللي غدر بيا شحال هادي، ودابا دار لك نفس الفيلم. القوة ديالك ماشي في الذهب، القوة في الداخل. ظلمتو، هادوك الحرايميه هما اللي داروها بيه. والله ما نسكت حتى نخرجك بصله، وخا يوقع اللي يوقع. المدينة دابا ديالي، والبصله غيدوز حياته كلها كيخنز في الحبس. البصلة عندها طبقات، وكل طبقة فيها وجع، وكل وجع كيعطي قوة القوة اللي لداخل. خرجات فيكم البصله، الحساب دابا غيبدا، والمالك غيخلص على القديم والجديد. اسمح ليا. عرفت الحقيقه، الملك هو اللي غدرنا. ما بقاش الوقت للهضره فردية، ركبي غنمشيو للقصر ديالو دب. يا الملك الغدار، جيت نرجع تاج الوليد ونوريك الحرورية ديال بصح. كيسحاب لك انا اناناس؟ انا هو الخنز الاكبر اللي قتل باك. واش واجد تموت بحالو؟ ويلي، هذا راه ماشي dessert، oui هذا راه سم. يا الحرايمي، غدرتي الوليد ولكن ولدو غيبرد فيك الغدايد اليوم. جيت نقي هاد السوق من ميكروبك. باك كان كيسحاب ليه النية غتنفعو. في هاد السوق القوي هو اللي كيخنز كلشي وكيرجعهم عبيد. هاد السم جهد كيقهر النفس. يا ربي عاوني نوقف عاوتاني. نوضة بصلة، ريحتك هي الرجولة والصفاء. ما تخليش هاد الخانز يغلبنا بالخوف. البصلة ملي كتصفى من الحقد كتولي جوهرة، ودابا جا وقت النظافة الحقيقية. سوق الفواكه غيتنقى من الميكروب بحالك. اسمح لي تهنية، التاج ماشي هو اللي كيدير الراجل. سيري الله يهديك، التاج الحقيقي هو النية. المدينة رجعات كتضحك. ياه، لقيت كنز حسن من الذهب. لقيت النية. وانتوما تعلمتوا بلي المظاهر كتمشي والروح هي اللي كتدوم. تهلاو. يا الحرايمي، غدرتي الوليد ولكن ولدو غيبرد فيك الغدايد اليوم. جيت نقي هاد السوق من ميكروبك. باك كان كيسحاب ليه النية غتنفعو. في هاد السوق القوي هو اللي كيخنز كلشي وكيرجعهم عبيد. هاد السم جهد كيقهر النفس. يا ربي عاوني نوقف عاوتاني. نوضة بصلة، ريحتك هي الرجولة والصفاء. ما تخليش هاد الخانز يغلبنا بالخوف. البصلة ملي كتصفى من الحقد كتولي جوهرة، ودابا جا وقت النظافة الحقيقية. سوق الفواكه غيتنقى من الميكروب بحالك. اسمح لي تهنية، التاج ماشي هو اللي كيدير الراجل. سيري الله يهديك، التاج الحقيقي هو النية. المدينة رجعات كتضحك. ياه، لقيت كنز حسن من الذهب. لقيت النية. وانتوما تعلمتوا بلي المظاهر كتمشي والروح هي اللي كتدوم. تهلاو.